شاء الله تكونوا كامل بخير. معكم toujours ال groupe كنزي بليده. اللي ما يعرفناش رانا في بليده مقابلين المحكمة بولفار سيدي عبد القادر. عاودنا ولينا ليكم فيديو جديد مع سلعه جديدة اللي دخلتنا البارح. رايحين نبداو ب les plaques و les fours اللي كامل الناس demandاوهم، راهم كاينين très large choix خير ربي. و les modèles اللي فرحنا بهم بزاف هما les plaques Bosch flamme Select في ال haute gamme، راهم disponibles في ال quatre feux، في ال cinq feux، في ال inox وفي ال verre trempé، même في ال vitro-céramique. عندنا كامل les dimensions في 30 سنتيمتر، 60، 70، 75 حتى ل 90 سنتيمتر. وفيما يخص les fours راهم disponibles كامل ب les micro-ondes تاعهم. عندنا في 100% غاز، في 100% électrique، وكاين même في ال mixte. كيما les fours Whirlpool راهم فايتين 10 انواع. وفي البوش راهم disponibles la série 2 et surtout la série 6 و 8، دخلوا لنا كاع les modèles. ال prix راهو بزاف شباب. les fours وال micro-ondes تاع l'importation راهم يبداو من 49900. و même في ال pose libre راهم disponibles. وكيما عودناكم كاين زيد معروفين بلي lave-vaisselle كاين بالقليلة 20 موديل في l'encastrable وفي ال pose libre دائما باحسن الاسعار. كيما البوش يبداو من 12 مليون 300. في الويربول 6 sens 14 couverts Power Clean راهي ب 11 مليون و490. même في LG la dernière technologie Quadri Wash مازلنا toujours مقاردين ال prix اللي demandيتوه لنا 13 مليون 900. واللي حاب اي استفسار انا joignable في كامل ارقام المحل 06 59 12 97 21، اتصلوا بينا. ما علينا غير نقول لكم صحة عيدكم ومرحبا بكم.